السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مزيانين؟ كنتمنى يا ربي كلشي يكون بخير وعلى خير. توحشتكم بزاف، توحشت شحال هادي ما عملت معكم شي فيديو. وطلعت للسطح نشرت شو هاد المناظر مزيون والخضور والطبيعة والشجيرات، منظر مزيون وتجبولك كيحمقوا المنظر فيهم، حمقني المنظر. قلت علاش لا ما نشاركش معكم هذا المنظر الجميل. ايوا كيف نتوما؟ كنتمنى كلشي يكون بخير. تشوفوا البحر يا اختي، يا سلام يا سلام يا سلام سلم. ايوا كيف عاملين؟ كنتمنى من الله تعالى تكونوا بخير وعلى خير. وكنقول لكم توحشتكم بزاف، شحال ما عملت معكم شي فيديو. التليفون عندي مخسر، ما عرفتش كيفاش دابا صور، حيت في الضو بعد الساعات كيصور وبعد الساعات لا، في القايله. اما في الدار وديك ما تعملي شي videos. وانتم كما كتشوفوا اجواء خضوره ما شاء الله، المنظرات كيحمقوا. تشوفوا الجبوله خضوره ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. واللي توحشني يخلي لي like ويقول لي كيفاش جا الفيديو. وانتم كما كتشوفوا انا هذيك قربت الكاميرا، الله يكون كيبان شي حاجة، ما عرفتش اش كتضبب ملي كنقربوا. ايوا شبعتو شي برودة شي شتيوه، تبارك الله ما شاء الله. والريح تبارك الله اليوم صبحت القويله مزيونه. شو شجيرات اللوز نورو الربيع في الارض. ايوا الحمد لله على هاد النعمة د الشتا، ومبروك عليكم هاد العواشر مباركة. الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة ان شاء الله يا ربي، وباش ما كتمناو طول العمر والصحة والنجاح لوليداتكم. كتمنوا شي حاجة الله ياتي فيها يا ربي يا حبيبي. هانتوما كما كتشوفوا هاد اليومين كان عندنا التجليه تاع فوق ديك الجبوله كتثلج. الموطا كيقولوا له الادارة، هي عرفتوا واش كتبان لكم زرافة فين ديك الجبل فوقي تما كانت الشتا والثلج. الثلج ماشي الشتا، الثلج. مبقاوش شحال ما عملت شي فيديو، بقيت كنعرف نهضر. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا اللي توحش لي خليها لي في التعليق، واللي ما توحش لي خليها لي في التعليق. ما تنساوش شي like، واللي يدخلوا عندي جدادين يعملوا لي like و like like واشتراك. الله يجازيكم بخير. الفيديو غير قصير خفيف على قلوبكم، ما عملتش شي فيديو طويل. وهادشي اللي كاين، واللي توحش لي قولها لي. المهم هانتوما نصور لكم المنظر اللي كنشوف انا هنا، كنصور لكم منظر مزيون جبوله. شوفوا ديك جنان الخليفة راه فينا. ايوا هادشي اللي كاين. يلا هنا نقول لكم مع السلامة والى فيديو قادم ان شاء الله. وخليوا لي التعليق ديالكم، وخليوا لي like ديالكم، الله يرضى عليكم. وان شاء الله مرة اخرى يدخل عليكم العواشر بالصحة والسلامة وطول العمر. هادشي اللي كاين. وتهلاو لي فراسكم بزاف بزاف بزاف، وما تنساونيش شي like ديالكم. الله يحفظكم، الله يعطيكم ما كتمناو. بسلامه عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.